اشتركوا في القناة من وقتنا ونصرف واسركوا ما شئتموا من صور كي تعرفوا أنكم لن تعرف كيف يبني حجر من مرهنا سقف السماء أيها المارون بين الكلمات العابرة منكم الزيف ومنا دمنا حضورا ومشاهدين أسعد الله أوقاتكم بكل الخير أهلا بكم في مفتتح النشاط الثقافي الموازي للدورة الحادية والعشرين لمعرض الكتاب في مكتبة الأسد والذي يتكلل برعاية كريمة من السيد الرئيس بشار الأسد كما أرحب بكم باسم وزارة الثقافة وسيد الوزير الدكتور محمود السيد وباسم إدارة مكتبة الأسد لن أطيل عليكم رحبوا معي أيها الأصدقاء بالشاعر العربي الكبير محمود درويش باسم سوريا باسم شعبها أهلا بك محمود درويش واحدا منا واحدا تعبر عن آمالنا وهمومنا والتطلعاتنا أهلا بك أهلا بك أهلا بك مساء الخير أصحاب المعالي الوزراء أخواتي وإخوتي في الشام لا أعرف كيف أبدأ وكيف أني ولكن أفضل ما أمرن به قلبي على الكلام هو التغني باسم دمشق أمر باسمك إذ أخلو إلى نفسي كما يمر دمشقي بأندلس هنا أضاء هنا أضاء لك الليمون من الحدم وها هنا وقعت ريح عن الفرس أمر باسمك لا جيش يحاصرني لا بلاد كأني آخر الحرس أو شاعر يتمشى في قصيدته في دمشق تطير الحمامات خلف سياج الحرير اثنتين اثنتين في دمشق أرى المغة كلها على حبة القمح مكتوبة بإبرة أنثى ينقحها حجل الرافدين في دمشق تطرز أسماء خيل العرب من الجاهلية حتى القيامة أو بعدها بخيوط الذهب في دمشق تسير السماء على الطرقات القديمة حافية حافية فما حاجة الشعراء إلى الوحي والوزن والقافية في دمشق ينان ينان الغريب على ظله واقفا مثل مئذنة في سرير الأبد لا يحن إلى أحد أو بلد في دمشق يواصل فعل المدارع أشغاله الأموية نمشي إلى غدنا واثقين من الشمس في أمسنا نحن والأبدية سكان هذا البلد في دمشق في دمشق تدور الحوارات بين الكمنجة والعود حول سؤال الوجود وحول النهايات من قتلت عاشقا مارقا فلها سدرة المنتهى في دمشق ينام غزال إلى جانب امرأة في سرير الندى فتخلع فستانها وتغطي به برادة في دمشق يرق الكلام فأسمع صوت دم في عروق الرخام اختطفني من اسمي تقول السجينة لي أو تحجر معي في دمشق أعد ضلوعي وأرجع قلبي إلى خببه لعل التي أدخلتني إلى ظلها قتلتني ولم أنتبه في دمشق أدون في دفتر كل ما فيك من نرجس يشتهيك ولا صور حولك يحميك من ليل فتنتك الزائدة في دمشق أرى كيف ينقص ليل دمشق رويدا رويدا وكيف تزيد إلهاتنا واحدة على هذه الأرض ما يستحق الحياة على هذه الأرض ما يستحق الحياة تردد إبريل رائحة الخبز في الفجر تعويذة امرأة للرجال كتابات أسخيلوس أول الحب عشب على حجر أمهات يقفن على خيط ناي وخوف الغزاة من الذكريات على هذه الأرض ما يستحق الحياة نهايات أيلول سيدة تترك الأربعين بكامل مشمشها ساعة الشمس في السجن غيم يقلد سربا من الكائنات كتافات شعب لمن يصعدون إلى حتفهم باسمي وخوف الطغاة من الأغنيات على هذه الأرض ما يستحق الحياة على هذه الأرض سيدة الأرض أم البدايات أم النهايات كانت تسمى فلسطين على هذه الأرض سيدة الأرض أم البدايات أم النهايات كانت تسمى فلسطين صارت تسمى فلسطين سيدتي أستحق لأنك سيدتي أستحق الحياة مقاطع من حالة حصار هنا عند منحضرات التلال أمام الغروب وفوهة الوقت قرب بساتين مقطوعة الغل نفعل ما يفعل السجناء وما يفعل العاطلون عن العمل نرب الأمل هنا عند مرتفعات الدخان على درجة الوقت على درجة البيت على درجة البيت لا وقت للوقت هنا عند مرتفعات الدخان على درجة البيت لا وقت للوقت نفعل ما يفعل الصاعدون إلى الله ننسى الألم الألم هو ألا تنظف سيدة البيت حبل الغسيل صباحا وأن تكتفي بنظافة هذا العلم نحب الحياة غدا عندما يصل الغد سوف نحب الحياة كما هي عادية ماكرة رمادية أو ملونة لا قيامة فيها ولا آخرة وإن كان لابد من فرح فليكن خفيفا على القلب والخاصرة فلا يلدغ المؤمن المتمرن من فرح مرتين قولة الأم لم أره ماشيا في دمه لم أرى الأرجوان على قدمه كان مستندا للجدار وفي يده كأس بابونج ساخن ويفكر في غدي قالت الأم في بدي الأمر لم أفهم الأمر قالوا تزوج منذ قليل فزغرت ثم رقصت وغنيت حتى الهزيع الأخير من الليل حيث مضى الساهرون ولم تبقى إلا سلال بنفسج حولي تسألت أين العروسان قيل هناك فوق السماء ملاكام يستكملان تقوص الزواج فزغرت ثم رقصت وغنيت حتى أصبت بداء الشلل فمتى ينتهي يا حبيبي شهر العسل واقفون واقفون هنا ولنا هدف واحد أن نكون ومن بعده نحن مختلفون على كل شيء على صورة العلم الوطني ستحسن صنعا لو اخترت يا شعبي الحي رمز الحمار البسيط ومختلفون على كلمات النشيد الجديد ستحسن صنعا لو اخترت أغنية عن زواج الحمام ومختلفون على واجبات النساء ستحسن صنعا لو اخترت سيدة لرئاسة أجهزة الأمن مختلفون على النسبة المئوية والعام والخاص مختلفون على كل شيء ولنا هدف واحد أن نكون سيمتد هذا الحصار سيمتد هذا الحصار إلى أن نعلم أعداءنا نماذج من شعرنا الجاهلي سيمتد هذا الحصار إلى أن يحس المحاصر مثل المحاصر أن الضجر صفة من صفات البشر إلى قاتل لو تأملت وجه الضحية وفكرت كنت تذكرت أمك في غرفة الغاز كنت تحررت من حكمة البندقية وغيرت رأيك ما هكذا تستعاد الهوية إلى قاتل آخر لو تركت الجنين ثلاثين يوما إذن لتغيرت الاحتمالات قد ينتهي الاحتلال ولا يتذكر ذاك الرضية زمان الحصار فيكبر طفلا معافا ويصبح شابا ويدرس في معهد واحد مع إحدى بناتك تاريخ آسيا القديم وقد يقعان معا في شباك الغرام وقد ينجبان ابنة وتكون يهودية بالولادة ماذا فعلت إذن صارت ابنتك الآن أرملة والحفيدة صارت يتيمة فماذا فعلت وكيف أصبت ثلاث حمائم بالطلقة الواحدة الشهيد يعلمني لا جمالية خارج حريتي الشهيد يحذرني لا تصدق زغاريدهن وصدق أبي حين ينظر في صورتي باكيا قائلا كيف بدلت أدوارنا يا أبني وسرت أمامي أنا أولا وأنا أولا الشهيد يحاصرني لم أغير سوى موقعي وأثاث الفقير وضعت غزالا على مخدعي وهلالا على إصبعي كي أخفف من وجعي الشهيد يحاصرني لا تسر في الجنازة إلا إذا كنت تعرفني لا أريد مجاملة من أحد الشهيد يحاصرني كلما عشت يوما جديدا ويسألني أين كنت أعد القواميس كل الكلام الذي كنت أهديتنيه وخفف عن النائمين طنين الصدى نعزي أبا بابنه كرب الله وجه الشهيد وعند الصباح نهنئه بوليد جديد الشهيدة بنت الشهيدة بنت الشهيد وأخت الشهيد وأخت الشهيدة كنة أم الشهيد حفيدة جد شهيد وجارة عم الشهيد إلى آخره إلى آخره ولا شيء يحدث في العالم المتمدني فالزمن البربري انتهى والضحية مجهولة الإسم عادية والضحية مثل الحقيقة نسبية إلى آخره إلى آخره إلى آخره حاصر حصارك لا مفر سقطت ذراعك فالتقتها حاصر حصارك حاصر حصارك لا مفر سقطت ذراعك فالتقتها واضرب عدوك لا مفر وسقطت قربك فالتقتني واضرب عدوك بي فأنت الآن حر وحر أشلاؤنا أسماؤنا حاصر حصارك حصارك بالجنون وبالجنون وبالجنون ذهب الذين تحبهم ذهبوا فإما أن تكون أو لا تكون إن مشيت على شارع لا يؤدي إلى هاوية قل لمن يجمعون القمامة شكرا إن رجعت إلى البيت حيا كما ترجع القافية بلا خلل قل لنفسك شكرا إن توقعت شيئا وخانك حدسك فاذهب غدا لترى أين كنت وقل للفراشة شكرا إن صرخت بكل قواك ورد عليك الصدى من هناك فقل للهوية شكرا إن نظرت إلى وردة دون أن توجعك وفرحت بها قل لقلبك شكرا إن نهت صباحا ولم تجد الآخرين معك يفركون جفونك قل للبصيرة شكرا إن تذكرت حرفا من اسمك واسم بلادك كن ولدا طيبا كي يقول لك الرب شكرا وأنت تعد فطورك وأنت تعد فطورك فكر بغيرك لا تنسقوة الحمام وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك لا تنسى من يطلبون السلام وأنت تسدد فطورة الماء فكر بغيرك من يرضعون الغمام وأنت تعود إلى البيت فكر بغيرك لا تنسى شعب الخيام وأنت تنام وتحصي الكواكب فكر بغيرك ثمة من لم يجد حيزا للمنام وأنت تحرر نفسك بالاستعارات فكر بغيرك من فقدوا حقهم في الكلام وأنت تفكر بالآخرين البعيدين فكر بنفسك قل ليتني شمعة في الغلاء الآن في المنفى الآن في المنفى نعم في البيت في الستين من عمر سريع يوقدون الشم علىك ففرح بأقصى ما استطعت من الهدوء لأن موتا طائشا ضل الطريق إليك من فرط الزحام وأجلك قمر فضولي على الأطلال يضحكك الغبي فلا تصدق أنه يدنو لكي يستقبلك هو في وظيفته القديمة مثل آذار الجديد أعاد للأشجار أسماء الحنين وأهملك فلتحتفل مع أصدقائك بانكسار الكأس في الستين لن تجد الغد الباقي لتحمله على كتف النشيد ويحملك قل للحياة كما يليق بشاعر متمرس سيري ببطء كالإناث الوثقات بسحرهن لكل واحدة نداء ما خفي هيت لك ما أجملك سيري ببطء يا حياته لكي أراك بكامل النقصان حولي كم نسيتك في خضمك باحثا عني وعنك وكلما أدركت سرا منك قلت بقصوة ما أجهلك قل للغياب نقصتني وأنا حضرت لأكملك مقهن وأنت مع الجريدة جالس لا لست وحدك نصف كأسك فارغ والشمس تملأ نصفها الثاني ومن خلف الزجاج ترى المشات المسرعين ولا ترى إحدى صفات الغيب تلك ترى ولكن لا ترى كم أنت حر أيها المنسي في المقهى فلا أحد يرى أثر الكمنجة فيك لا أحد يحملق في حضورك أو غيابك أو يدقق في ضبابك إن نظرت إلى فتاة وانكسرت أمامها كم أنت حر في إدارة شأنك الشخصي في هذا الزحام بلا رقيب منك أو منك ناقد فاصنع بنفسك ما تشاء اخلع قميصك أو حذاءك إن أردت فأنت منسي وحر في خيالك ليس لاسمك أو لوجهك ههنا عمل ضروري تكون كما تكون فلا صديق ولا عدوة هنا يراقب ذكرياتك فالتمس عذرا لمن تركتك في المقهى لأنك لم تلاحظ قصة الشعر الجديدة والفراشات التي احترقت على غمازتيها والتمس عذرا لمن طلب اغتيالك ذات يوم لا لشيء بل لأنك لم تمت يوم ارتطمت بنجمة وكتبت أولى الأغنيات بحبرها مقهى وأنت مع الجريدة جالس في الركن منسيا فلا أحد يهين مزاجك الصافي ولا أحد يفكر باغتيالك كم أنت منسي وحر في خيالك هو لا غيره من ترجل عن نجمة لم تصبه بأي أذى قال أسطورتي لن تعيش طويلا ولا الصورتي في مخيلة الناس فلتمتحني الحقيقة قلت له إن ظهرت انكسرت فلا تنكسر قال لي حزنه النبوي إلى أين أذهب قلت إلى نجمة غير مرئية أو إلى الكهف قال يحاصرني واقع لا أجيد قراءته قلت دون إذن ذكرياتك عن نجمة بعدت وغد يتلكأ واسأل خيالك هل كان يعلم أن طريقك هذا طويل فقال ولكنني لا أجيد الكتابة يا صاحبي فسألت كذبت علينا إذن فأجاب على الحلم أن يرشد الحالمين كما الوحي ثم تنهد خذ بيدي أيها المستحيل وغاب كما تتمنى الأساطير لم ينتصر ليموت ولم ينكسر ليعيش فاخذ بيدينا معا أيها المستحيل السروة كسرت السروة كسرت كمئذنة ونامت في الطريق على تقشف ظلها خضراء داكنة كما هي لم يصب أحد بسوء مرت العربات مسرعة على أقصانها هب الغبار على الزجاج السروة كسرت ولكن الحمامة لم تغير عشها العلني في دار مجاورة وحلق طائران مهاجران على تفاف مكانها وتبدل بعض الرموز وقالت امرأة لجارتها ترى شاهدت عاصفة فقالت لا ولا جرافة والسروة كسرت وقال العابرون على الحطام لعلها سئمت من الإهمال أو هرمت من الأيام فهي طويلة كزرافة وقليلة المعنى كمكنسة الغبار ولا تظلل عاشقين وقال طفل كنت أرسمها بلا خطأ فإن قيامها سهل وقالت طفلة إن السماء اليوم ناقصة لأن السروة كسرت وقال فتى ولكن السماء اليوم كاملة لأن السروة كسرت وقلت أنا لنفسي لا مجاز ولا غمود ولا وضوح السروة كسرت وهذا كل ما في الأمر إن السروة كسرت في البيت أجلس لا حزينا لا سعيدا لا أنا أو لا أحد صحف مبعثرة وورد المزهرية لا يذكرني بمن قطفته لي فاليوم عطلتنا عن الذكرى وعطلة كل شيء إنه يوم الأحد يوم نرتب فيه مطبخنا وغرفة نومنا كل على حدة ونسمع نشرة الأخبار هادئة هادئة فلا حرب تشن على بلد الإمبراطور السعيد يداعب اليوم الكلاب ويشرب الشامبانيا في ملتقى نهدين من عاج ويسبح في الزبت الإمبراطور السعيد اليوم في قيلولة مثلي ومثلك لا يفكر بالقيامة فهي ملك يمينه هي والحقيقة والأبد كسل خفيف الوزن يطهو قهوتي والهال يصهل في الهواء وفي الجسد وكأنني وحدي أنا هو أو أنا الثاني رآني واطمأن على نهاري وابتعد يوم الأحد هو أول الأيام في الطورات لكن الزمان يغير العداد إذ يرتاح رب الحرب في يوم الأحد هنالك عرص على بعد بيتين منا فلا تغلق الباب لا تحجب نزوة الفرح الشار عنا فإن ذبلت وردة لا يحس الربيع بواجبه في البكاء وإن صمت العندليب المريد أعار الكنارية حصته في الغناء وإن وقعت نجمة لا تصاب السماء بسوء هناك عرص فلا تغلق الباب في وجه هذا الهواء المضمخ بالزنجبيل وخوخ العروس التي تنضج الآن تبكي وتضحك كالماء لا جرح في الماء لا أثر لدم سال في الليل قيل قوي هو الحب كالموت قلت ولكن شهوتنا للحياة ولو خذلتنا البراهين أقوى من الحب والموت فلننهي تقص جنازتنا كي نشارك جيرانا في الغناء لم يسألوا ماذا وراء الموت كانوا يحفظون خريطة الفردوس أكثر من كتاب الأرض يشغلهم سؤال آخر ماذا سنفعل قبل هذا الموت قرب حياتنا نحيا ولا نحيا كأن حياتنا جزء من الصحراء مختلف عليه بين آلهة العقار ونحن جيران الغبار الغابرون حياتنا عبء على ليل المؤرخ كلما أخفيتهم طلعوا علي من الغياب حياتنا عبء على الرسام أرسمهم فأصبح واحدا منهم ويخطف للغراب حياتنا عبء على الجنرال كيف يسيل من شبح دم وحياتنا هي أن نكون كما نريد نريد أن نحيا قليلا لا لشيء بل لنحترم القيامة بعد هذا الموت واقتبس وحياتنا هي أن نكون كما نريد نريد أن نحيا قليلا لا لشيء بل لنحترم القيامة بعد هذا الموت واقتبس بلا قصد كلام الفيلسوف الموت لا يعني لنا شيئا نكون فلا يكون والموت لا يعني لنا شيئا يكون فلا نكون ورتبوا أحلامهم بطريقة أخرى وناموا واقفين فرحا فرحا بشيء ما خفي فرحا بشيء ما خفي كنت أحتضن الصباح بقوة الإنشاد أمشي وافقا بخطاي أمشي وافقا برؤاي وحي ما يناديني تعال كأنه إيماءة سحرية وكأنه حلم تدرج لكي يدربني على أسراري فأكون سيدة نجمتي في الليل معتمدا على لغتي أنا حلمي أنا أنا أم أمي في الرؤى وأب أبي وابني أنا فرحا بشيء ما خفي كان يحملني على آلاته الوترية الإنشاد يسقلني ويسقلني كماس أميرة شرقية ما لم يغنى الآن في هذا الصباح فلن يغنى أعطنا يا حب فيدك كله لنخوض حرب العاطفيين الشريفة فالمناخ ملائم والشمس تشحذ في الصباح سلاحنا يا حب لا هدف لنا إلا الهزيمة في حروبك يا حب لا هدف لنا إلا الهزيمة في حروبك فانتصر أن تنتصر واسمع مديحك من ضحاياك انتصر سلمت يداك وعد إلينا خاسرين وسالما أعطنا يا حب فيدك كله لنخوض حرب العاطفيين الشريفة فالمناخ ملائم والشمس تشحذ في الصباح سلاح يا حب لا هدف لنا إلا الهزيمة في حروبك فانتصر أن تنتصر واسمع مديحك من ضحاياك انتصر سلمت يداك وعد إلينا خاسرين وسالما فرحا بشيء ما خفي كنت أمشي حالما بقصيدة زرقاء من سطرين عن فرح خفيف الوزن مرئي وسري معا من لا يحب الآن في هذا الصباح فلن يحب قيتارتان تتبادلان موشحا وتقطعان بحرير يأسهما رخام غيابنا عن بابنا وترقصان السنديان قيتارتان أبدية زرقاء تحملنا وتسقط غيمتان في البحر قربك ثم تصعد موجتان فوق السلالم تشربان خطاك فوق وتضرمان ملح الشواطئ في دم وتهاجران إلى غيوم الأرجوان جيتارتان الماء يبكي والحصى والزعفران والريح تبكي لم يعد غدنا لنا والظل يبكي خلف هستيريا حصان مسه وطر وضاق به المدى بين المدى والهاوية فاختار قوس الأنفوان جيتارتان أغنية بيضاء للسمراء ينكسر الزمان ليمر هوججها على جيشين مصري وحفي ويرتفع الدخان دخان زينتها الملون فوق أنقاض المكان جيتارتان لا شيء يأخذ منك أندلس الزمان ولا سمر قند الزمان إلا خط النهوان تلك غزالة سبقت جنازتها وطارت في مهب الأقحوان يا حب يا مرض المريد كفى كفى لا تنسى قبرك مرة أخرى على فرسي ستذبحنا هنا جيتارتان جيتارتان الجميلات انتبهوا نقصدها انتهازية انتهازية عطفيا مش بعد شوي بعد هاي ثم عرصي عرصي الجميلات هن الجميلات نقش الكمنجات في الخاصرة الجميلات هن الضعيفات عرش طفيف بلا ذاكرة الجميلات الجميلات هن القويات يأس يضيء ولا يحترق الجميلات هن الأميرات ربات ربات وحي قلق ربات وحي قلق الجميلات هن القريبات جارات قوس قزح الجميلات هن البعدات مثل أغاني الفرح الجميلات هن الفقيرات كالورد في ساحة المعركة الجميلات هن الوحيدات مثل الوصيفات في حضرة الملكة الجميلات هن الطويلات خالات نخل السماء الجميلات هن القصيرات يشربن في كأس ماء الجميلات هن الكبيرات منجو مقشرة ونبيذ معتق الجميلات هن الصغيرات وعد غد وبراعم زنبق الجميلات كل الجميلات أنت إذا ما اجتمعنا ليخترن لي أنبل القاتلات جميلات درس من دروس كاما سترة درس في فن الانتظار بكوب الشراب المرصع باللاز ورد انتظرها بصبر الحصان المعد لمنحدرات الجبال انتظرها انتظرها بذوق الأمير الرفيع البديع انتظرها بسبع وسائد محشوة بالسحاب الخفيف انتظرها بنار البخور النسائي ملء المكان انتظرها برائحة الصندل الذكرية حول ظهور الخيول انتظرها لا تتعجل فإن أقبلت بعد موعدها فانتظرها فانتظرها وإن أقبلت قبل موعدها فانتظرها وإن أقبلت عند موعدها فانتظرها وانتظرها لا تجفل الطير فوق جدائلها وانتظرها لتجلس مرتاحة كالحديقة في أوجزينتها وانتظرها لترفع عن ساقها ثوبها غيمة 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 وانتظرها واخذها إلى شرفة لترى قمرا غارقا في الحليب وانتظرها وقدم لها الماء قبل النبيذ ولا تتطلع إلى توأمي حجل النائمين على صدرها وانتظرها ومس على مهل يدها عندما تضع الكأس فوق الرخام كأنك تحمل عنها الندى وانتظرها تحدث إليها كما يتحدث ناي إلى وتر خائف في الكمان كأنكما شاهدان على ما يعد غد لكما وانتظرها إلى أن يقول لك الليل لم يبق غيركما في الوجود فخذها إلى موتك المشتهى وانتظرها في الانتظار في الانتظار يصيبني هوس برصد الاحتمالات الكثيرة ربما نسيت حقيبتها الصغيرة في القطار فضاع عنواني وضاع الهاتف المحمول فانقطعت شهيتها وقالت لا نصيب له من المطر الخفيف وربما انشغلت بامر طارئ او رحلة نحو الجنوب لكي تزور الشمس واتصلت ولكن لم تجدني في الصباح فقد خرجت لاشتري جردينيا لمسائنا وزجاجتين من النبي وربما اختلفت مع الزوج القديم على شؤون الذكريات فاقسمت ان لا ترى رجلا يهددها بصنع الذكريات وربما اصطدمت بتكسي في الطريق الي فانطفعت كواكب في مجرتها وما زالت تعالج بالمهدئ والنعاس وربما نظرت الى المرآة قبل خروجها من نفسها وتحسست الجاصتين كبيرتين تموجان حريرها فتنهدت وتردتت هل يستحق انوثتي احد سواي وربما عبرت مصادفة بحب سابق لم تشف منه فرافقته الى العشاء وربما ماتت فان الموت يعشق فجأة مثلي وان الموت مثلي لا يحب الانتظار أبو فراس الحمداني من روميات أبي فراس صدى راجع شارع واسع في الصدى خطا تتبادل صوت السعال وتدنو من الباب شيئا فشيئا وتنأى عن الباب ثمت اهل يزوروننا غدا في خميس الزيارات ثمت ظل لنا في الممر وشمس لنا في سلار الفواكي ثمت ام تعاتب سجاننا لماذا ارقت على العش بقهوتنا يا شقي وثمت ملح يهب من البحر ثمت بحر يهب من الملح زنزانة تسعت سنتمترا لصوت الحمامة طيري الى حلب يا حمامة طيري بروميتي واحملي لابن عمي سلامي صدا للصدى للصدى سلم معدني شفافية وندى يعج بمن يصعدون الى فجرهم وبمن ينزلون الى قبرهم من ثقوب المدى خذوني الى لغتي معكم قلتوا ما ينفع الناس يمكث في كلمات القصيد واما الطبول فتطفو على جلدها زبدا وزنزانة اتسعت في الصدى شرفة كثوب الفتاة التي رافقتني السدى وقالت ابي لا يحبك امي تحبك فاحذر سدوم غدا ولا تنتظرني صباح الخميس انا لا احب الكثافة حين تخبئ في سجنها حركات المعاني وتتركني جسدا يتذكر غاباته وحده للصدى غرفة كزنزانتي هذه غرفة للكلام مع النفس زنزانتي صورتي لم اجد حولها احدا يشاركني قهوتي في الصباح ولا مقعدا يشاركني عزتي في المساء ولا مشهدا اشارك حيرتي لبلوغ الهدى فالاكن ما تريد لي الخيل في الغزوات فاما اميرا واما اسيرا واما الردى فالاكن ما تريد لي الخيل في الغزوات فاما اميرا واما اسيرا واما الردى وزنزانتي اتسعت شارعا شارعيني وهذا الصدى الصدى بارحا سانحا سوف اخرج من حائطي كما يخرج الشبح الحر من نفسه سيدا وامشي الى حلب يا حمامة طيري بروميتي واحملي لابن عمي سلاما ندا شعر الثاني شعر اليوناني العظيم ريتسوس في داري بابلو نيرودا على شاطئ الباسيفيك تذكرت ريتسوس كانت اثينا ترحب بالقادمين من البحر في مسرح دائري مضاء بصرخة ريتسوس يا فلسطين يسمى التراب ويسمى السماء ستنتصرين كانت اثينا ترحب بالقادمين من البحر في مسرح دائري مضاء بصرخة ريتسوس يا فلسطين يسمى التراب ويسمى السماء ستنتصرين وعانقني ثم قدمني شاهرا شارة النصر وقال هذا اخي فشعرت بان انتصرت واني انكسرت كقطعة ماس فلم يبقى مني سوى الضوب في مطعم دافئ نتبادل بعض الحنين الى بلدين القديمين والذكريات عن الغد كانت اثينا القديمة اجمل اما يبوس فلن تتحمل اكثر فالجنرال استعار قناع نبي ليبكي ويسرق دمع الضحايا عزيز العدو قتلتك من دون قصد عدو العزيز لانك ازعجت دبابتي قال ريتسوس لكن اسبارتة انكسرت في مهب الخيال الاثني ان الحقيقة والحق صنوان ينتصران معا يا اخي في القصيدة للشاب جسر على امس والغد قد يلتقي باعة السمك المتعبون مع الخارجين من المثلوشة وقد يشربون النبيذ معا قلت ما الشعر ما الشعر في اخر الامر قال هو الحدث الغامض الشعر يا صاحبي هو ذاك الحنين الذي لا يفسر اذ يجعل الشيء طيفا واذ يجعل الطي فشيئا ولكنه قد يفسر حاجتنا لاقتسام الجمال العمومي لا بحر في بيته في اثين القديمة حيث الالهات كنا يدرن شؤون الحياة مع البشر الطيبين وحيث الكترا الفتاة تناجي الكترا العجوز وتسألها هل انا انت حقا ولا ليلة في بيته الضيق المتقشف فوق سطوح تطل على الغابة المعدنية لوحاته كالقصائد مائية وعلى ارض صالونه كتب رصفت كالحصى المنتقى قال لي عندما يحرم الشعر ارسم فوق الحجارة بعض الفخاخ لصيد القطى قلت من اين يأتي الى صوتك البحر والبحر منشغل عنك يا صاحبي قال من جهة الذكريات وان كنت لا اتذكر اني كنت صغيرا ولدت ولي اخواني عدوان سجني ودائي واين وجدت الطفولة في داخر العطفي انا الطفل والشيخ طفلي يعلم شيخ المجاز وشيخي يعلم طفل التأمل في خارجي خارجي داخلي كلما ضاق سجني توزعت في الكل واتسعت لغتي مثل لؤلؤة كلما عسعس الليل ضاد وقلت تعلمت منك الكثير تعلمت كيف ادرب نفسي على الانشغال بحب الحياة وكيف اجدف في الابيض المتوسط بحثا عن الضرب والبيت او عن ثنائية الضرب والبيت لم يكترث للتحية قدم لي قهوة ثم قال سيرجع اوديسكم سالما يا فلسطين يسمى التراب ويسمى السماء ستنقصرين القصيدة الثالثة اخترتها لوجه تحية الى الاخوة العربية الكردية في اطار الهوية الوطنية السورية الواحدة الى افضل من يكتب اللغة العربية منذ عقدين من الزمان الى الشاعر السوري والروائي سليم بركاته افضل يتذكر الكردي حين ازوره غده فيبعده بمكنسة الغبار اليك عني يتذكر الكردي حين ازوره غده فيبعده بمكنسة الغبار اليك عني فالجبال هي الجبال ويشرب الفوتكا لكي يبقي الخوال على الحياد انا المسافر في مجازي والكراكي الشقية اخوة الحمقى وينفض عن هويته الظلال هويتي لغتي انا وانا انا لغتي انا المنفي في لغتي وقلبي جمرة الكردي فوق جباله الزرقاء نيقوسيا هوامش في قصيدته ككل مدينة اخرى على دراجة حمل الجهات وقال اسكن اينما وقعت بي الجهة الاخيرة هكذا اختار الفراغ ونام لم يحلم بشيء منذ حل الجن في كلماته فالحالمون يقدسون الامس او يرشون بواب الغد الذهبي لا غدلي ولا امس الهنيهة ساحة البيضاء منزله نظيف مثل عين الديك منسي كخيمة سيد القوم الذين تبعثروا كالريش سجاد من الصوف المجاعد معجم متآكل كتب مجلدة على عجل مخدات مطرزة بابرة خادم المقهى سكاكين مجلخة لذبح الطير والخنزير فيديو للإباحيات باقات من الشوك المعادل للبلاغة شرفة مفتوحة للاستعارة ها هنا يتبادل الاتراك والاغريق ادوار الشتائم تلك تسلية وتسلية الجنود الساهرين على حدود فكاهة سوداء ليس مسافرا هذا المسافر كيفما اتفق الشمال هو الجنوب الشرق غرب في السراب ولا حقائب للرياح ولا وظيفة للغبار كأنه يخفي الحنين إلى سواه فلا يغني لا يغني حين يدخل ظله شجر الأكاسية أو يبلل شعره مطر خفيف بل يناجي الذئب يسأله النزال تعال يا ابن الكلب نقرع طبل هذا الليل حتى نوقذ الموتى فإن الكردة يقتربون من نار الحقيقة ثم يحترقون مثل فراشة الشعراء يعرف ما يريد من المعاني كلها عبثا وللكلمات حيلتها لصيد نقيضها عبثا يفض بكارة الكلمات ثم يعيدها بكرا إلى قاموسه ويسوس خيل الأبجدية كالخراف إلى مكيدته ويحلق عنة اللغة تقمت من الغياب فعلت ما فعلت ضباب بإخوتي وشويت قلبي كالطردة لن أكون كما أريد ولن أحب الأرض أكثر أو أقل من القصيدة ليس للكردي إلا الريح تسكنه ويسكنها وتدمنه ويدمنها لينجو من صفات الأرض والأشياء كان يخاطب المجهول يابني الحر يتبشى المتاهي السرمدي إذا رأيت أباك مشنوقا فلا تنزله عن حبل السماء ولا تكفنه بقطن نشيدك الرعوي لا تدفنه يابني فالرياح وصية الكردي للكردي في منفاه يابني وأن يسور كثيرة حولي وحبلك في الأناضول الفسيح جنازتي سرية رمزية فخذ الهباء إلى مصائره وجر سماءك الأولى إلى قطموسك السحري واحذر لدغة الأمر الجريح فإنه وحش خرافي وأنت الآن حر ياب نفسك أنت حر من أبيك ولعنة الأسماء باللغة انتصرت على الهوية قلت للكردي باللغة انتقمت من الغياب فقال لن أمضي إلى الصحراء قلت ولا أنا ونظرت نحو الريح عمت مساء عمت مساء شعر الرابع بدر شاكر السياب أتذكر السياب أتذكر السياب يصرق في الخليج السدن عراق عراق ليس سوى العراق ولا يرد سوى الصدى أتذكر السياب أتذكر السياب في هذا الفضاء السومري تغلبت أنثى على عقم السبيم وأورثتنا الأرض والمنفى معاً أتذكر السياب إن الشعر يولد في العراق فكن عراقياً لتصبح شاعراً يا صاحبي أتذكر السياب لم يجد الحياة كما تخيل بين دجدة والفرات فلم يفكر مثل جالجامش بأعشاب الخلود ولم يفكر بالقيامة بعدها أتذكر السياب يأخذ عن حموراب الشرائع كي يغطي سوءاً ويسير نحو ضريحه متصوفاً أتذكر السياب لم نحلم بما لا يستحق النحل من قوت ولم نحلم بأكثر من يدين صغيرتين تصافحان غيابنا أتذكر السياب أتذكر السياب حدادون موتى ينهضون من القبور ويصنعون قيودنا أتذكر السياب إن الشعر تجربة ومنفى تو أماني ونحن لم نحلم بأكثر من حياة كالحياة وأن نموت على طريقتنا عراق عراق ليس سوى العراق الظل الظل لا ذكر ولا أنثى رمادي ولو أشعلت فيه النار يتبعني ويقبر ثم يصغر كنت أمشي كان يمشي كنت أجلس كان يجلس كنت أركض كان يركض قلت أخدعه وأخلع معطف الكحلي قلدني وألقى عنه معطفه الرمدي استدرت إلى الطريق الجانبية فاستدار إلى الطريق الجانبية قلت أخدعه وأخرج من غروب مدينتي فرأيته يمشي أمامي في غروب مدينة أخرى فقلت أعود متكئا على عكازتين فعاد متكئا على عكازتين فقلت أحمله على كتفي فاستعصه فقلت إذا سأتبعه لأخدعه سأتبع ببغاء الشكل سخرية أقلد ما يقلدني لكي يقع الشبيه على الشبيه فلا أراه ولا يراني سقط الحصان عن القصيدة سقط الحصان عن القصيدة والجليليات كنا مبللات بالفراش وبالندى يرقصن فوق الأقحوان الغائبان أنا وأنت أنا وأنت الغائبان زوجا يمام أبيضان يتسامران على غصون السنديان لا حب لكني أحب قصائد الحب القديمة تحرس القمر المريض من الدخان كر وفر كالكمنجة في الرباعيات أنقى عن زماني حين أدنوا من تضاريس المكان لم يبقى في اللغة الحديثة هامش للاحتفاء بما نحب فكل ما سيكون كان سقط الحصان مدرجا بقصيدتي وأنا سقطت مدرجا بدم الحصان أعني داخل الصور القديم أسير من زمن إلى زمن بلا ذكرى تصوبني فإن الأنبياء هناك يقتسمون تاريخ المقدس يصعدون إلى السماء ويرجعون أقل إحباطا وحزنا فالمحبة والسلام مقدسان وقادمان إلى المدينة كنت أمشي فوق منحضر وأهجس كيف يختلف الرواة على كلام الضوء في حجر أم من حجر شحيح الضوء تندلع الحروب أسير في نومي وحملق في منامي لا أرى أحدا ورائي لا أرى أحدا أمامي كل هذا الضوء لي أمشي أخف أطير ثم أصير غيري في التجلي تنبت الكلمات كالأعشاب من فم أشعي النبوي إن لم تؤمنوا لن تأمنوا أمشي كأني واحد غيري وجرحي وردة بيضاء إنجيلية ويدايا مثل حمامتين على الصليب تحلقان وتحملان الأرض لا أمشي أطير أصير غيري في التجلي لا مكان ولا زمان فمن أنا؟ أنا لا أنا في حضرة المعراج لكني أفكر وحده كان النبي محمد يتكلم العربية الفصحى وماذا بعد؟ ماذا بعد صاحت فجأة جندية هو أنت ثانية ألم أقتلك؟ قلت قتلتني ونسيت مثلك أن أموت نعم شو اتفعنا؟ يطير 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 الحمام يطير الحمام أمشاهد ناسي أمشاهد ناسي كو الشامتك شافك؟ حاضر عشان صوتك بس زي الحمام اشتركوا في القناة واضح يطول الحمام يحط الحمام اعدي لي الارض كي استريح فاني احبك حتى التعب صباحك فاكهة للاغاني وهذا المساء ذهب ونحن لنا حين يدخل ظل الى ظله في الرخام واشبه نفسي حين اعلق نفسي على عنق لا تعانق غير الغمام وانت الهواء الذي يتعرى امامي كدمع العنب وانت بداية عائلة الموج حين تشبث بالبر حين اغترب واني احبك انت بداية روحي وانت الختام يطير الحمام يحط الحمام انا وحبيبي سوطان في شفة واحدة انا لحبيبي انا وحبيبي لنجمته الشاردة وندخل في الحلم لكنه يتباطع كي لا نراه وحين ينام حبيبي اصح لكي احرس الحلم مما يراه واطرد عنه الليالي التي عبرت قبل ان نلتقي واختار ايامنا بيديه كما اختار لي وردة المائدة فنم يا حبيبي ليصعد صوت البحار الى ركبتي ونم يا حبيبي لأهبط فيك وانقذ حلمك من شوكة حاسدة ونم يا حبيبي عليك ضفائر شعري عليك السلام يطير الحمام يحط الحمام رأيت على البحر ابريل قلت نسيت انتباه يديك نسيت التراتيل فوق جروحي فكم مرة تستطيعين ان تولدي في منامي وكم مرة تستطيعين ان تقتلني لأسرخ اني احبك كي تستريحي اناديك قبل الكلام اطير بخسرك قبل وصولي اليك فكم مرة تستطيعين ان تضعي في مناقير هذا الحمام عنوين روحي وان تختفيك المدى في السفوح لعدرك انك بابل مصر وشام يطير الحمام يحط الحمام الى اين تأخذني يا حبيبي من والدي ومن شجري من سرير الصغير ومن دجري من مراياي من قمري من خزانة عمري ومن صهري من سيابي ومن خفري الى اين تأخذني يا حبيبي الى اين تشعل في اذني البراري تحملني موجتيني وتكسر ضي العيني تشربني ثم توقدني ثم تتركي في الطريق الهواء اليك حرام حرام يطير الحمام يحط الحمام كف تشربني أفضل اشتركوا في القناة الكمنجات تبكي مع الغجر الذاهبين الى الاندلس الكمنجات تبكي على العرب الخارجين من الاندلس الكمنجات تبكي على زمن ضائع لا يعود الكمنجات تبكي على وطن ضائع قد يعود الكمنجات تحرق غابات ذاك الظلام البعيد الكمنجات تدمي المدى وتشم دمي في الوريد الكمنجات تبكي مع الغجر الذاهبين الى الاندلس الكمنجات تبكي على العرب الخارجين من الاندلس الكمنجات خيل على وطر من صراب وماء يئن الكمنجات حقل من الليلة المتوحش ينأى ويدن الكمنجات وحش يعذبه ظفر امرأة مسه وابتعد الكمنجات جيش يعمر مقبرة من رخام ومن نهو الكمنجات فوضى قلوب تجننها الريح في قدم الراقصة الكمنجات أسراب طير تفر من الراية الناقصة الكمنجات شكوى الحرير المجاعد في ليلة العاشقة الكمنجات صوت النبيذ البعيد على رغبة سابقة الكمنجات تتبعني ها هنا وهناك لتفأر مني الكمنجات تبحث عني لتقتلني اينما وجدتني الكمنجات تبكي على العرب الخارجين من الاندلس الكمنجات تبكي مع الغجر الذاهبين الى الاندلس اخيرا اخيرا المقطع الصغير من جدارية مثل ما صار المسيح على البحيرة سرت في رؤياي لكني نزلت عن الصليب لانني اخشى العلوة ولا ابشر بالقيامة لم اغير غير ايقاعي لأسمع صوت قلبي واضحا للملحميين النصور ولي انا طوق الحمامة نجمة مهجورة فوق السطوح وشارع يفضي الى الميناء هذا البحر لي هذا الهواء الرطب لي هذا الرصيف وما عليه من خطايا وسائل المنوي لي ومحطة الباص القديمة لي ولي الشبحي وصاحبه وانية النحاسي وآية الكرسي والمفتاح لي والباب والحراس والاجراس لي لي حذوة الفرس التي طارت عن الاسوار لي ما كان لي وقصصة الورق التي انتزعت من الانجيل لي والملح من اثر الدموع على جدار البيت لي واسمي وان اخطأت لفاسمي بخمسة احرف افقية التكوين لي ميم المتيم والميتم والمتمم ما مضى حاء الحديقة والحبيبة حيرتان وحسرتان ميم المغامر والمعدل يستعد لموته الموعود منفيا مريض المشتهى واو الوداع الوردة الوسطى ولاء للولادة اينما وجدت ووعد الوالدين دال الدليل الدرب دمعة دارة درست ودوري يدللني ويدميني وهذا الاسم لي ولأصدقائي اينما كانوا ولي جسدي المؤقت حاضرا ام غائبا متران من هذا التراب سيكفي عن الان لي متر وخمسة سبعين سمترا والباقي لزهر فوضوي اللون يشربني على مهل ولي ما كان لي امسي وما سيكون لي غدي البعيد وعودة الروح الشريد كأن شيئا لم يكن وكأن شيئا لم يكن جرح طفيف في ذراع الحاضر العبثي وتريه يسخر من ضحاياه ومن ابطاله يلقي عليهم نظرة ويمر هذا البحر لي هذا الهواء الرطب لي واسمي وان اخطأت لفسمي على التابوت لي اما انا وقد امتلأت بكل اسباب الغياب فلست لي انا لست لي انا لست لي ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر يمر لبشقي موعد آخر مع الشاعر محمود درويش غدا الساعة السادسة والنصف سيوقع الشاعر محمود درويش الشاعر العربي الكبير ديوانه الجديد كزهر اللوزي او ابعد الصادر عن دار رياض الريس في بيروت سيوقعه في الباحة الخارجية لقاعة المحاضرات الساعة السادسة والنصف ايضا اود ان اذكركم بنشاط يوم الاحد اشتركوا في القناة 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 اشتركوا في القناة